تخيلوا انا بعمل ايه؟ حد يتخيل انا بعمل ايه؟ انا حاطط زيت بالبراد ده، حاطط ذره فشار من غير زيت ومن غير اي حاجه على السخونيه، وصراحه وقت كبير جدا، خد وقت كبير جدا، بس بدا يضرب اهو. اهو اهو ما شاء الله. عايز زيت وحبيت اعمل حاجه على البحر واختراع. الريحه جميله بس غابت قوي. ايوه نسيت اجيب معايا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طب والله انا جامد. طب والله انا جامد. ضرب شرب من غير زيت، منك لربنا على طول. ما شاء الله ما شاء الله. الحاجة أم الاختراع، حاجة أم الاختراع بجد. طب احنا حلينا مشكلة الزيت بالسخونية، طب ومشكلة الملح نعمله فيها ايه؟ بجد مشكلة الملح دي نعمله فيها ايه؟ أحط سكر؟ معايا سكر، أحط سكر؟ يبقى أول واحد يعمل فشار مسكر. بسم الله ما شاء الله. البحر بياكل الفشار. طب والله أنا جامد. ما شاء الله. بس كفايه كده زي الفل. والله العظيم انا عارف انا عايز اقول ان انا ايه، بس مش هقول طبعا عشان ما يشكرش في نفسه غير ده هم عارفينهم. عايز بقى اشوف حاجه افض فيها، افض عليها الفشار، مش لاقي حاجه. هنجيب ايه؟ معايا كيس فيه الحلق، تعالوا نشوف مع بعض. ما شاء الله. الحلقة سنة عني بس من غير ملح، زي الفل. تعالوا كلوا معايا، اسيبكم تستمتعوا واروح اكل انا. ما شاء الله. ايه رايكم يا شباب؟ اختراع صح؟ كملوا انتوا الفيديو هنا بقى.